طبعا بالتاكيد هذا هو المعروف وهذا هو المتوقع. انت ببلاد الرافدين، حياك الله. طبعا لا قصرنا ويا الجمهور الاردني، ولا قصرنا ويا رابطه مشجعين الاردن، ولا قصرنا ويا اللاعبين والوفد الاردني، وهذا اقل ما ممكن نقدمه للضيف. واصلا هذا بلادكم، قلنا لكم وقلناها سابقا، اي شيء خارج المستطيل الاخضر احنا والاردن واي بلد عربي ثاني اخوان، بس بالمستطيل الاخضر بال90 دقيقه لا، هياط هذا شيء طبيعي، هي رياضة بالاخير، وحالات الرياضة بالهياط. نتمنى تردون الجميل من نجي لكم ان شاء الله للاردن. لا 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 لا، قولوا غيرها، قولوا غيرها، قولوا غيرها. بنسبة كبيرة غياب جلال حسن وزيد تحسين عن مباراة العراق والاردن. لا لا، بس ان شاء الله ماكو شيء، لان الخبر مو اكيد 100%، بس بنسبة كبيرة اليوم بالليل يتاكد الخبر 100%. نقول يا رب ان شاء الله ما بيهم شيء. خلونا متابعه حتى ننزل اخر الاخبار.